كرتون هذا مروة عليه شغل كهرباء فيشن مروة. هذا كرتون يجي علينا نجرب شوف. هذا مروة صار ممتاز شكل ما شاء الله حلو. هذا نفسه بچة علينا نجرب شوف. هذا في سويتش ورا. هذا واحد هذا اثنين واحد اثنين واجد حلو. شوف شلون في هذا ايميني سر ركب كذي. واو ساريا بلاش 3 دينار ونص only 3 KD 500 piece. Store Al Jahra NJ Electronics.